اريد ان تسولف لنا على ملا حسين جوهره او شهيد الجمعه. هذا يعني موكب بيني وبينك بصراحه، اذا تسمح لي شويه. بلي انسان موفق، يعني هذا التشابيه اللي تقام يا اخي عجيبه غريبه، سبحان الله. هي نفس القصه ونفس الروايه تعاد كل سنه، لكن انه انت تحس تضيف لك معلومه تاريخيه، معلومه عن اهل البيت، هذا التشابيه. فانا اريدك انت تسولف لنا على هذا الرجل. انا في البدء قلت انه جوهر يستاهل والله، يعجز اللسان عن وصفه. سنين طوال لم نرى منه شيء. إذا قلنا رائع فهو فوق الرائع، وإن قلنا حسيني فهو حسيني. سولف لنا فد موقف من مواقفه. يعني رجل شيبة، ربما يصير أحد أولاده، وأتمنى أن أكون أنا ابنه. الله. إيه أتمنى. السوق كلهم يحبوه ويحترموه، كل صغير كبير رجال نساء يحترمون هذا الرجل ويقدسونه، وأنا أول الناس أحترمه وأقدسه، ومن أشوفه ما أخلي عيني بعينه، أستحي أدنك. الله. إيه حياء منه. شنو تهدي له أبيات تنعاهم؟ أهدي له الزينب. سلام الله عليك سيدتي ومولاتي. لأن هو حيل يحب زينب. الله. كلش كلنا احنا نحبها. ملا حسين يحب زينب باختلاف عن الخطباء وعن كل واحد.